مساء الخير مشاهدينا الكرام اينما كنتم، داخل الوطن او خارج ارض الوطن. معنا اليوم الاستاذ الكبير وحقوقي اعلامي الاستاذ الخطابي محمد، اللي غيعطينا بعض المعلومات، بعض سميتو على مدينة المحمديه، بالمناسبة ديال العام الجديد اللي جا. غادي يعطينا شي معلومات على المدينه. تفضل استاذ. السلام عليكم. اولا وقبل كل شيء، مدينة المحمدية مدينة الزهور ما بقاتش مدينة الزهور. كاين شي رؤساء جماعات جاو هرسوها مزيان، ولات مدينة الاسمنت. من كنهضروا على المحمديه، اي واحد تيجي يكذب عليها، تيقول لك انا ولد البلاد، انا وكذا، غنصلحو، غنديرو. ما داروا والو. واحد مده 5 سنين كان واحد العامل هنايا ما عطاش واحد الاهتمام، ما كانش منسق مع الرئيس، والرئيس خارج التغطية وهو كذلك في الكور. اللي بغينا نعرفوا، 2000 داخلين على 2030 ومازال المحمدية فيها البائع المتجول وفيها البرارك. كيف يعقل اوتيل؟ اوتيل، دابا لوطيلات عندنا جوج واعرين، واحد لوطيل فوقو براكه. واش هاد الرسالة لهذا العامل هذا؟ وواحد القضية بالنسبة للعماله، داك l'entourage اللي في حدا العامل خصو يتبدل كامل، راه ما خدامش، لا باشا لا شؤون داخلي، وكنتحمل المسؤوليه. غادي ندوزو على الجرادي. الجرادي ديال بحال مثلا ديال اللي كانت الاميرة اللي يخليها لنا، كانت جات داكشي ديال البيئه، صوباتها وقاداتها. شوفوا دابا اللي حدا la gare. غادي نشوفوا عاوتاني العالية كلها عشوائيه، كاينه في الضاله، دوك ديال حاشاكم، كاين الحمير، كاين مثلا دوك البائع متجولين. متشردين. متشردين، كاينه في الضاله، نعاودوهم، والعربات المجروره. هذه قال كانوا خرجوا لها واحد الميزانيه، قال لك 100 مليون، فين هي؟ ما مازال العربات المجروره، مازال المشاكل، ما شفنا والو. كنجيو الاحياء الشعبيه، خلينا على الشوارع اللي كيصوبوا ليه، الاحياء الشعبية كلها محفره، اللي جهة حمام طويل، اللي في در مراكش، في الحسنيه، كل بلاصه. دابا المسالة الخطيرة جهة المسرح، عوض يصوبوا يقادوا ديك البلاصة ولاو فيها الفراشه. من يحمي؟ راه خصنا نتحاسبوا. بعض الشيوخ ومقدمين ما كاين هي هاك بالك. شفت العامل صاحب الجلاله، واحد الشيخ راه بالسلف في العاليه. وكاين هذاك ذاك الكرم اللي كان دار العامل صاحب الجلاله كله عطاه البائع المتجول. ولكن اللي خطير، تباعوا اربعة المرات وهو ما خصوش يتباع، تباع اربعة المرات ولا خمسة المرات، وانا كنتحمل المسؤوليه. الكرامة كانت هذيك الطريق ديالنا وكله برارك. واش مهديه غادي يحيد، عطاهم شي سوق نموذجي ولا ما غيحيدش؟ السوق النموذجي اللي في الجوطيه مازال ما تحلش. الجوطيه براسها صحيح هاد الهكاله ما كايناش. القصبة ها هي دوزوا عليها الفراشه رجعوا، والبحر دابا كاين. ما يعني اش هاد المحمدي؟ ما شفنا فيها والو. مدينة الزهور ماتت، ولات شوكه حمار، ما بقاتش الزهور. بالمناسبه الاستاذ، فصل الصيف راه هو جاي دابا الصيف، ومشاو الناس للبحر، لقاو هذوك les kiosques اللي كاينين في الرملة لقاوهم كلهم موسخين وعامرين بالزبل والبيبان ديالهم مفروعين، وتخسروا فيهم ملايير اللي تخسروا في هذوك les kiosques. اش كتقول في هذوك les kiosques؟ تنقول كان ملي كيديروا شي مشروع بملايير، ما كيديروش المواكبه، ما كيديروش شي عساس، ما كيديروش المراقبه، ما كيديروش حتى شي حاجه. كيصوب الحاجه. وفي رياض السلام اللي ولاو دوك بيت المات، دوك ملاعب القرب، ملاعب القرب راهم ولاو كلهم خانزين. سيروا كلهم دابا عندهم الاكتظاظ في ديك الملعب العاليه، كلشي كيلعب. وواحد القضيه، ولات الرياضة عندنا فلوس، كلشي بغيت تدخل ولدك تيقول كاين غير الاثمنه خياليه. ولكن بغينا نقولوا ها هو الشباب هبط، ها الاتحاد حتى هو هبط، يعني ما بقات لا رياضة لا سياسه. اللي جا تيكذب على هذه المدينة هذه تيكذب عليها، لا برلماني يدافعوا عليها، لا رئيس جماعه، لا حتى شي حاجه. الكيوسكات اللي كتهضر عليهم تصوبوا، راه تصوبوا الفلوس، ولكن المواكبه فينا هو الرئيس الجماعه؟ رئيس الجماعة خصو نقبطوه في الكرسي، نديروا له ايه، يلصقوه باش يقعد في ذاك الكرسي يخدم. خصو واحد اللصقه ديال باش يلصق فيها باش نشوفوه يسنينا وقدنا المدينه، ماشي حدا الكره. راه ماشي الدنيا هي كره، ماشي مشكل دير الكره، دير البارسا ولا دير الريال ولا كون الرئيس ديال اي حاجه. ولكني يعني في النوبة الاولى قلت لها انا ولد البلاد، راه الفيديو ديالك دابا راه كيداو كذا بان غنخدم هذه المدينه، راه 5 سنين ما جاوش. انت راه دابا ماشي 5 سنين، انت عمرك ما جيتي كاع. اكيد استاذ، كما قلتي، كنشوفوه غير في المباريات ديال الوداد البيضاوي، ولكن في المجلس البلدي ما كيكونش، ما كيحضرش. شنو هو المشكل؟ دابا هذا تيتبان ليا بحال اللي حقر المحمديه، حقرها. منين نوضوا هضروا معاه في الدورات ويتناقشوا معاه. ما كيديهاش، كيديها في المصالح ديالو. حتى في الجماعة تيقضيه المصالح ديالو اللي باغي هو، اللي عنده فيها الربح، اللي هو الاصدقاء ديالو. ولكن هو كيقول للناس دوك المستشارين كل واحد جايب ليه ورقة ديال صاحبه ولا كذا، هذاك راه اتهام خطير. ولكن انا كيبان ليا هو اللي جاي على المصالح، حيت ما بان ما دار حتى شي حاجة في هذه المدينة. نقول ليه وريني هي المنجزات. قال لك راه ما نعرف 8 مليار ولا ما نعرف واحد الرقم قالوا. قلنا 8، قال لك جابها منين؟ جابها واش جابها من عنده عطاها لنا؟ راه الفلوس هذه كتجي من الداخلية، كتكون دوره وهذه وخصها ونشوف مازال ما كملوش. ودوك الشوارع شحال هادي هما مبرمجين ماشي دابا. قلنا المنجزات اللي دار هذا الرئيس، غير يقولنا شنو المنجزات بغينا نعرفوها. انا كنتحداه ندير معاه واحد conférence de presse ويعطيني نعطيه شي اسئلة ويجاوبني عليها. شكرا جزيلا الاستاذ على هذه المعطيات اللي عطيتينا، والى اللقاء في حلقة قادمة.